أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه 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 الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا خير الخلق الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا ختم النبيين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا خير الخلق الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا ختم النبيين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا خير الخلق الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا ختم النبيين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا خير الخلق الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا ختم النبيين إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها
إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إن لله وإنا إليه راجعون اللهم ارجوني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق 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 ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق
ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق
ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا رزاق ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا كافي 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 ربي أني مغلوب فانتصر يا الله يا كافي